تعالوا اخذكم جولة بمطبخي الجديد اللي حولته من هذا الشكل لهذا الشكل. البداية مطبخي خشب HDF والداخل خشب اراما مقاوم للماء، من تصميم وتنفيذ شركة السنديال للمطابخ. السطح كوارتز بلون رخامي. بالبداية اختاريت هاي السلة حتى ترتب لي كل البقوليات وكل الاشياء والبهارات اللي احتاجها بالطبخ. بعدها تيجي الثلاجة، بعدها يجي المايكروويف والفرن من شركة فرانك الإيطالية، تلقوها عند شركة آفاق الأمد. القسم الجوا خصصته للبايركسات والقوالب، أما الفوق خصصته لكل الأجهزة الكهربائية. نجي للقسم الثاني، خليت أشياء جمالية مثل هذه. جوا مكان الطبخ اللي أطبخ بيه، طباخي من فرانكي والمرشحة همينة من نفس الماركة. خليت شركة السنديان تسوي لي المجرات جوا الطباخ وتقسم لي بهذا الشكل حتى تسهل علي من أطبخ. المجر الثاني هو مجر البهارات، هو المجر المفضل عندي. وآخر مجر هو مجر يكون عميق بهذا الشكل، مخصص للجدورة والطاوات، أنصحكم تسووه عند السنديان. أما الإكسسوارات فاختيارات كلش أشياء بسيطة، حتى أجهزة ما خليت هواية، فقط جهاز القلاية الهوائية وجهاز القهوة. هنا عندي مالتي الغسالة مال الصحون من شركة فرانكي. بعدها القسم اللي فوق ال sink خصصته للصحون والأكواب، وهذا هو ال sink مالتي stainless steel من السنديان. وهذا هو ال mini bar اللي راح استخدمه بالتصوير واستغليته همين بالتخزين. وهذا هو مطبخي، اتمنى عجبكم. شكرا على دعمكم وكلامكم الحلو، و bye.